السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ صحيحه لاباس؟ كنتمنى هذا الفيديو يبقاكم باحسن الاحوال ان شاء الله. اليوم عندي البنات واحد الخريجه وبغيت نديكم معايا ان شاء الله. دزنا بعدا ناخذ الحلوة اختي عند ولدها l'anniversaire ديالو، وبغينا نمشيو لهاد البلاصة اللي غنوريكم رائعة البنات وغتشكروني عليها ان شاء الله. غناخذ الحلوة وغادي نمشيو ونديكم معايا. البنات احنا جينا لهاد المول يلاه تحل جديد، كاين في سيدي معروف البنات، حدا مقابل مع العمالة ديال سيدي معروف. ما نعاودش لكم البنات شحال زوين وشحال رائع، وفيه المكازات، فيه زعما فيه الماكلة، فيه كل شيء، وفيه واحد البلاصة رائعة، واحد البلاصة زعما هانتوما غادي تشوفوا معايا كترتاح فيها النفسية، وكدي وليداتك وتا هما كيلعبوا وكترتاحي حتى نتيا. هاد البلاصة دايرينها كيبركوا الناس، كتجيبي ماكلتك معاك ولا تشري من تما ولا اللي بغيتي. وهنا وليدات كيلعبوا، دايرين لهم فين كيلعبوا، وزوينه هاد البلاصة مع هاد الربيع. ما نعاودش لكم واحد المنظر رائع رائع. تحطي غير كاس القهيوه وبركي وتكونسونطري مع راسك. شوفوا البنات كيفاش داير. حاولت انني ناخذ لكم غير لقطات باش تشوفوا كيفاش مع كانت الدنيا عامرة، والناس كتعرفوا الناس ما كيبغيش يتصوروا. شوفوا البنات كيفاش داير، واعر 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 والله. غير سيروا ليه وتفكروني ان شاء الله. ولد اختي كان عنده l'anniversaire ودارتو ليه تما، يعني ما كيقولوا لك والو، هاك جيبي اللي بغيتي. درنا ليه تما، داز واحد النهار ما نعاودش لكم البنات، وهانتوما معايا وغتشوفوا راني وريتكم، غنوريكم كامل. واخا ما صورتوش لكم كامل، المهم غير البلايص اللي زعما صورت لكم، بلايص زعما اللي باش تشوفوه، باش يعني نتوما تاخذوا فكرة. رائع البنات، فيه الماكلة كما قلت لكم، فيه اوليفيري ديال ال glace، فيه فين يلعبوا الوليدات، بغيتي تخلصي عليهم بالفلوس كاين، بغيتي يلعبوا فابور كاين، يعني زوين بزاف. انا كنوريكم كناكل في الحلوة. ايوا يا البنات، ها هو كاينه نيت هاد ال train كيمشيو فيه الوليدات، حتى هو ما غاليش بزاف، غير بشي 5 دراهم كيدوروا بهم. زوينة البنات هاد البلاصة زعما رائعة، ما نعاودش لكم، ولادكم ما يسخاوش يخرجوا منها. غنوريكم كلشي البنات. فيه هاد البلاصة هي اللي قلت لكم كتخلصي، كتاخدي كارطه وكتخلصي 16%، كيبقاو ولادك النهار كامل هما كيلعبوا. فيه هكايا l'épicerie، فيه كلشي، اي حاجة بغيتي. شوفوا البنات على مناظر كي دايرة، واعر واعر الصراحة. عرفتي كتمشي تمايا واحد كتحسي بواحد الراحة، وتا وليداتك ما كاينين sécurité تمايا، ما كيخرجوا ما والو، كيبقاو غير يلعبوا تما حتى كيعياو كيجيو عندك. المهم حاطين تما الكراسة، كلشي كاين تما، كاين مول الزريعه كيبيع جميع انواع الزريعات وكلشي كيبيع كلشي. قلت لك بغيتي مرجان كاين ثاني مرجان ماركت، كلشي فيه. ساره هي جات دارت وجات. كاين هاد البلاصة البنات كي وليداتكم كتخلصوا عليهم 20 درهم، كيدخلوا كيغرسوا واحد النبتة اللي بغاو كيعطيوها لكم ديوها معاكم، يعني تكبر وكيشوف ولدو، تشوفي بنتك ولا ولدك زعما راه غرس هاد النبتة وراه بدات كتكبر، وهاد كتعرفوا الوليدات عزيز عليهم هاد الشيء. ايوا صراحة هي دخلت ثاني بغات باغا نشري. شوفوا البنات جميع الحلوى، اي حلوة بغيتو لوليداتكم كاينه هنا، كلشي كاين. يعني تمشي بغيتي غير 5 دراهم 10 دراهم اللي بغيتي تاخديها. بس زوينة هاد البلاصة، ياخذ اللي عنده واللي ما عندوش. صراحة الله عجباتني، علاش بارطاجيتها معكم. déjà انا ماشية ليها في العيد، كنا دينا انا ونيت اختي، دينا وليداتنا ومرت خويا، وعجباتني وقلت ما بارطاجيتها معاهم، وهاد المرة قلت والله مشيت نبارطاجيها معاكم. شوفوا البنات فين كيلعبوا الوليدات هنا، قلت لكم ما كتخلصوا حتى حاجة، ما كيتمرمدوا ما والو. ديري لهم هاد ال tapis، ما كاين لا غبرة لا يديك لا يخليك. نديري لهم هاد البلاصة زوينة فين كيلعبوا، فيها الزعلوله، فيها كلشي اللي بغيتيه فيها، اللي بغيتي اي حاجة يلعبوا فيها وليداتك كاينه صراحة الله. شوفوا هاد اللعبة حتى هي. زعما الوليدات كيتبرعوا، بغيتي خلصي تخلصي، ما بغيتيش هادي فابور، وكيلعبوا فيها زوينة. شوفوا راه صورتها لكم كاملة، واخا ما كنبغيش نبين الناس راه كتعرفوا، واحد يبغي وواحد ما يبغيش. المهم قلت انا بعدا نفيدكم بهذا الشيء. البنات الطاكسيات كيحطوا حداها، يعني ما قدام الباب، يهزك من قدام الباب يحطك قدام الباب، زعما الصراحة ما كتمحني ما والو. زعما هاد البلاصة صايبوها واعرة والله العظيم. شوفوا البنات على ديكورات فيها، مازال ما فيلميتش لكم كلشي، عرفتي الا مشيتوا ليها وغادي تشوفوا بعويناتكم، ما نعاودش لكم شي حاجة اللي رائعة. ايوا البنات ما تنسونيش من les j'aime، فضلا وليس امرا، باش القناة مازال تزيد القدام ونستافدوا من بعضياتنا ان شاء الله. اللي ما يلا غيزور القناة مرحبا والف مرحبا.